حليلو. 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 حليلو راك en ligne. حليلو. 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 واش كاين ثما؟ يا فطور خويا. حليلو déconnecté راك en ligne. حليلو غزر فيا. مياو. خديجة وش بيها حليلو؟ من قبل هو يقول مياو. مياو. ما تخافوش عليه. Bon عليلو شرب بزاف من ديغاماس، كتر منها. مياو. Alors دار une overdose. مياو. سما خلاص ما يزيدش يسمع. لا bon شفت الدواء اللي مديتو لكم اعطوه له غدوه ان شاء الله يصبح كي البونبون. هكا فهمتك خديجة كي هضرتي بالعربية. Bon بالشفا على خويا عليلو انا نروح. انا ماشي خوك. عوضوني. أنا مريض زعمت خويا، أني مريض اقعد معايا ما تروحش. لو تعب مليح يصرى لك هكا يا صاحبي، راك ضارب بابور تاع لابلامين خرجت لك مني. ياسمين خديجة سمعت باللي كليت البيغا بوكس. ايه هي الاولى اللي قالت لنا. ولاد الحومه مديريني واسطه وقيله. هي مديرين بيك تبهديل. باش نقول لك حاجة. نقول لماما وبابا. يا حم بابك ما تحل بيهمش يا حم بابك. احمد شحال هذو عليلو؟ 8:30. ارقد صاحبي ارقد. مياو.